شوفوا لي شحال شابين، ونزيدكم بنه ما كاش كيفها، بنان بزاف وساهلين في سويعه وانتي وجدتيهم لوليداتك ولا لضيافك. ورمضان راه ان شاء الله جاي، ان شاء الله يا ربي دير بيهم حاله. هنا عندي 250 غرام دجاج، انا قطعت من الصدر ودرتو، درت شوية دجاج ودرت شوية بصل، حبه بصل كبيرة، شوية زبدة، شوية زيت، وخليهم يتقلاو هنا مع رشه الملح، ونخليهم يتقلاو في عقلهم. هنايا في نص الطياب راح جبت فلفل كحل وكركم، هذا مكان ما نديروش les épices بزاف، ونرجعهم حتى يطيبوا. هنا ما تغفلوش عليهم كيما انا البصل نحرق ليه. نجو la pâte تاعنا سهلة مهله. عندي مارغرين، عندي 125 غرام مارغرين، عندي فرينه 250 غرام، رشه ملح، رشه فلفل، وندخلوا المارغرين غير بصباتينا، نخدموا غير بصباتينا حتى نشوف المارغرين تاعي كامل دخلت في الفرينة كيما الصابلي عادي. هذه عجينه الصابلي ولكن شوية مختلفة، فيها الملح وفلفل، ونزيد لها زوج حبات جبن هنايا جبن مثلثات، ندخلهم مليح يعطيها بنه. واش نقول لكم، تجي ديك العجينة بنينه ومقرمشه هكا تهبل. بعد ما نشوف المارغرين والجبن ندخلو مليح، نجيب صفار بيضة. الا كانت الحبة تاعكم صغيرة بزاف معليش ديروا حبه بيض كاملة، ولا كانت كبيرة ديروا غير صفار بيضة. هنا نجيب 3 ملاعق حليب، 3 ملاعق حليب، ما يهمش بحرارة المطبخ ولا من الفريجيدير، عادي عادي كل حاجة تمشي. ونلم العجينة تاعي حتى نشوفها تلمت، ومن بعد نخليها تريح. تحبي تخدمي بها مباشرة خدمي، بصح تحبي تخليها تريح كيما انا خليتها تريح. المهم انا حطيتها بجيه ريحت، ومن بعد نجيب les moules تاوعي هادو تاع ال coquillage. هادو les moules ما يجوش غامقين البنات، يعني يجو هكا، هذا هو الشكل تاعهم. ندير لهم العجينة تاعي، ومن بعد هنا في هذا الوقت راني مسخنه الفرن تاعي على 180 درجه باش نطيب الحبات تاوعي. انا نثقبهم بالفرشيطه. هي شوفوا هما ما يهبطوا، ما يصرى لهم والو حتى لو ما ثقبتوهمش، كي تكون مريحه العجينة ما تخافوهاش. نكمل ندير لهم كامل كيما كنديرهم في les moules، ونثقبهم وندخلهم يطيبوا من التحت، ومن بعد باش نحمرهم الفوق نشعلهم الفوق تاني حتى يتحمروا لي مليح ويكونوا واجدين. هنا بعد ما طابوا لي راهم واجدين، نروح درك نوجدوا la mousse تاعنا. نجيبو الدجاج تاعنا هذاك نحطوه في l'hachoir، ونجيبو هنايا 50 غرام جبن شيدر، ونجيبو 4 حبات جبن مثلثات. جبن شيدر هي مليحة كي تكون النوعية شابه، ولا ما عندكش ديري الشيدر هذاك تاع 10000 عادي. هنا عندنا 6 ملاعق تاع la crème fraîche، crème liquide، اي نوع ديروه. نرحوهم كيما راكم تشوفوا هنايا حتى يولوا بهذا القوام. الا شفتوها ثقيلة زيدوا لها شوية la crème fraîche. وهنا نجو نديكوريو الحبات تاعنا، نديروا لها la mousse ونديروا الحبة هذه كيما هكا. راكم تشوفوا الاضاءة شوية راهي مكان. ونديروا الحبة تاع الزيتون. تحبوا ديروا معدنوس، تزوقوها بمعدنوس، ديكوريوها باي حاجة عندكم. المهم هذه هي الشكل تاعها النهائي. تحبوا تكثروا الكمية، تحبوا تقللوا، يجوا بزاف بنان. la mousse هذيك بنينه بزاف، العجينة تاعها هايلة. صدقوني راح تعجبكم وديروا بها حاله ان شاء الله. اللي عجبتها الوصفة ما تنساش ال like، ما تنساش الدعم، ما تنساش انستغرام، تيك توك. مرحبا بكم كامل في اليوتيوب. نتلاقى في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.